السلام عليكم. وعليكم السلام، عمرك طويل وجيتي قد قد. ايه. انا. صديق انا. على السلامة. الله يسلمك. راك جيتي في الوقت. عيسى قال لك عنده شي سر ما سر، وحلف ما يقولوا لنا، قال لك حتى نكونوا مجموعين كاملين. ايوا احنا مجموعين السي. اش كاين السي عيسى؟ ها؟ انت حلفتي الا قلتي الشارجان عيسى. إيه والله لا سمعتيها مني واخا طير. اتعقلوا على هادشي اللي مول الببوش اللي بتنا عندو ديك الليله. الله ودي. ايوا ده حرام داك اللي بيتنا عندك. مال هاد مول البابوش مالو؟ مول الببوش اسيدي كبش الا باقي. بقينا ديك الليلة انا والسي الجلالي كنتفكروا ديك الايامات الزينة ديال الكيره. ديك الساعة السي احمد والسي صديق غلب عليهم النعاس، الطوير بقى شاد مع ناس وطاح ليا العجب. الطوير بقى فايق معنا الليلة كاملة وشاد مع جوج ديال الشرجانات. ملي كنت كنحكي على الجلالي كنعاود ليه على داك الالماني اللي زغبوا الله وتلاقى بيا. وخلي عليك الالمان الالمان، عرفتوا اش غيجيكم مليح؟ الا ما سكتش انا غادي نخرج بحالي دابا. لا لا ستار منا على هادشي، الله يهديك. أوه. شتي هذوك العيالات اللي كنتي مزوج بهم السي السعجان ما ماتوش، انتحروا. وسي احمد حق الله الا هذا عندك فيها الحق، على خاطرهم ومعلوم ينتحروا. السي صديق أجل. انا غنعس، الا قال لكم السر فيقوني. لا لا شوية الصبر. والله السي الصديق وما تسني حلوف، ملي كنا في الكيره مع الصبر اللي فيا كنت نقدر نبقى مخزون في الحفرة نتسنى شي الالماني يبان. اش غنقول لك، كنبقى فيها يوم يومين. عام عامين. عامين. وما لناش خاسرين نخلصوا على بواب الضريبة. حيدوا عليا صبركم قليل. واش عقلتوا على ديك الليلة اللي بتنا عند السي الجلالي مول البابوش؟ لا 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 لا. السي احمد كبش لا باقيش. لا انا نعست. السي طوير كبش لا باقيش. والله من يدي لا شربتيه. وانا غنديرها بلا اتاي. قلت مع راسي الا حيدت لكم الفلوس غادي تتعلموا كيفاش تدبروا على ريوسكم وتدوزوا منين دازوا العساكريه. عليا اليمين لانتحر. شكون هم؟ عيالاتك.